السلام عليكم ورحمة الله. معاكم محمد سامي. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن طريقة جديدة وطريقة سهلة جدا لتعتيق الخشب، وهي باستخدام حاجة موجودة في كل بيت، الشاي. هنستخدم الشاي بطريقة سهلة جدا. زي ما حضراتكم عارفين ان تعتيق الخشب بيديله قيمة جامدة جدا. الشكل القديم او الطبع القديم للخشب الحقيقة بيظهر جماله. هنستخدم خامات خفيفة جدا، طبعا معانا فرشة وسفنجة والصنفرة، ونبدأ نشوف مع بعض كمان. الفكرة ببساطة ان احنا هنعمل كوباية شاي، بس تكون كوباية تقيلة، يعني تقيلة شويتين يعني. وهنجيب الكوباية ونتأكد ان الكوباية بردت كويس. وبعد كده هنجيب القطعة الخشبية بتاعتنا زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا القطعة دي علشان نديها تأثير ان القطعة شكلها قديم لازم نبدأ نصنفر. انا بصنفر ليه؟ علشان ادي فرصة ان الصبغة او ان الشاي يتوغل داخل انسجة الخشب. بعد كده هبدأ اصب الشاي في اي كوباية زجاجية او اي علبة، وبالفرشة بتاعتي ابدأ اخد شوية شاي وابدأ ادهن القطعة الخشبية. هسيب القطعة تجف براحتها تماما وارجع لها بعد شوية. خلاص القطعة جفت تماما. هجيب برضو الصنفرة تاني، اهم حاجة تكون صنفرة خشنة. انا بحاول اصنفر عشان ادي فرصة ان يحصل فيه يعني نوع من انواع التقشير في الخشب او شوية خدوش، بحيث ان انا ادي فرصة لصبغة الشاي ان هي تتوغل في الخشب. بعد كده هبدأ اصفي الشاي. انا دلوقتي محتاج التفل بتاع الشاي نفسه المركز ده هحتاجه عشان ازود بيه تركيز الصبغة، باستخدام طبعا ورق ترشيح. كده انا فلترت الشاي. هبدأ اخد التفل زي ما حضراتكم شايفين، وابدأ استخدمه اوزعه على الخشب. شايفين حضراتكم؟ وهجيب السفنجة بتاعتي واوزع تفل الشاي على القطعة الخشبية وابدأ احركها، بس اضغط كويس جدا وانا بوزعه عشان اضمن وصول صبغة الشاي لكل الاماكن اللي فيها شقوق. وممكن برضو ارجع تاني اعمل شوية خربشة كده بالصنفرة. هنكمل توزيع تفل الشاي. في حركات عشوائية وحركات دائرية، بحيث ان انا ادي فرصة ان هو يتوزع كويس جدا. هبدأ انضف القطعة بتاعتي واسيبها تجف مرة تانية. ده شكل القطعة بعد ما جفت تماما. اظن شكلها اختلف تماما، يعني ممكن نقدر نقارنها بالجزء اللي جنبها. ده كده الشكل الاصلي للخشب، وده الشكل العادي اللي صبغناه او اللي عتقناه. لو حضرتك اول مره تتابعنا متنساش تعمل سبسكرايب، ولو حضرتك متابعنا بالفعل متنساش تعمل شير ولايك. اشوفكم على خير ان شاء الله الحلقه الجايه. السلام عليكم.